الحالة رقم 3 أو الكونفجريشن رقم 3 بالنسبة لطرق ربط أو أنواع الفيدباك، إنه إذا كان عندي الإخراج مالتي بهذه النقطة هذه في أوت، والإدخال مالتنا هو موجود اللي هنا هذه الفي إن، فخلي انتبه على النوع اللي هنا. أولا تحديد مقدار أو نوع التوبولوجي. التوبولوجي اللي هنا خلي أحدد شنو النوع بالأوتبوت وشنو النوع الربط بالنسبة أو نوع العينة مالتي بالأنبوت أو نوع الفيدباك بالأنبوت. فهسه أول نقطة خلي انتبه لها، بما أنه بالإدخال هو توالي، إذا قلنا بالإدخال توالي فهو فولتية، وبما أنه بالإخراج توالي بمعنى أنه أنا عنصر الفيدباك ما مربوط من نفس نقطة الأوتبوت، ما مربوط من نفس نقطة الأوتبوت للدائرة، إذا راح يكون هو بالنسبة للإخراج هو تيار، هذه راح يكون عندي كرنت، وبالنسبة بالإدخال بما أنه توالي فهو فولتية. إذا النوع مالتنا التوبولوجي راح يكون هو كرنت فولتج فيدباك. خلي أعيد لك هذه النقطة. أول خطوة، بما أنه بالإخراج ما ماخذ يعني عنصر الفيدباك ما مربوط من نفس نقطة الأوتبوت للدائرة، إذا هو تيار، وبما أنه بالإدخال راجع توالي مع الامبليفاير سيركت فهو فولتية. إذا هو النوع مالت التوبولوجي كرنت فولتج فيدباك. وخلي انتبه على أنه جاي يتكلم أنا بالنسبة لي أوتبوت أنبوت. زين، هذه واحد. الحالة رقم 2 أو النوع الثاني أو الطريقة الثانية، الكومبنسيشن بالنسبة لهنا العينة مالتي اللي هي بالإدخال راح تكون فولتية، فراح أقول الكومبنسيشن سيجنال مالتي فولتج. زين، الفيدباك سامبل هي كرنت. العينة مالت السامبل اللي ماخذها من الإخراج هي عبارة عن تيار. زين، الخطوة اللي بعدها آلية حساب كسب الفيدباك وكسب الأوبن لوب. البيتا راح تكون قلنا بالإدخال هنا راح يكون عندي هذه هو يمثل مقدار قيمة الفولتية مالتنا، باعتبار أنا هنا ما راح يكون عندي الإخراج هو تيار، الإدخال فولتية، فهنا راح يكون عندي فولتية الفيدباك أنا اللي أريدها. وبالنسبة لي هنا أحتاج أنه أحسب مقدار قيمة التيار بالنسبة للدائرة اللي هو الآي نوت. فمن أحسب مقدار قيمة بيتا راح تكون هي فولتية الفيدباك زين على مقدار قيمة تيار الإخراج. وبالنسبة للأوبن لوب جين اللي هو الأي راح يكون هو الأوتبوت، راح يكون عندي تيار الإخراج على الأنبوت اللي راح يكون هو فولتية الإدخال. زين، أحتاج هسه إنه أحسب مقدار قيمة زد إن فيدباك بالنسبة لهذه الدائرة أو لو هذا النوع من أنواع الكونفجريشن. راح تكون الزد إن فيدباك هي عبارة عن زد إن للدائرة مضروبة في 1 زائد بيتا في مقدار قيمة الأي، وهذه راح تكون طبعا قيمتها عالية. وبالنسبة للزد اوت فيدباك راح تكون هي عبارة عن مقدار قيمة الزد اوت للدائرة زين مضروبة في مقدار قيمة 1 زائد بيتا في الاي، نفس الكلام راح تكون قيمتها عالية. زين، هذا النوع ايش راح استفاد من عنده؟ يعني اذا كان عندي نوع الكونفجريشن بالنسبة للفيدباك امبليفاير هو كرنت فولتج، طبعا كلامنا يعني حتى لا يصير عندي كونفيوز اوتبوت انبوت، فكرنت فولتج هذا النوع استفاد من عنده بانه هو عباره عن ترانزستور امبليفاير. ومثل ما ذكرنا هنا انه انتبه العينه مالتي بالاخراج هي تيار، فبالتالي لازم دائما ابحث عن مقدار قيمه تيار الاخراج، والعينه مالتي اللي هي الكومبنسيشن سيجنال بالادخال هي فولتيه، فبالتالي احتاج انه احدد مقدار قيمه فولتيه الفيدباك. فصار هسه هنا عندنا انتبه انه زد ان فيدباك وزد اوت فيدباك لهذا النوع راح تكون كلش عاليه. يعني في حال كون انه عندك كرنت فولتج فيدباك ولازم ان تكون عندك الزد ان فيدباك والاوتبوت مقادير كلش كبيره، خلافه معناته انه عندك خطا بالتحليل. وهذه راح اتناولها من اخذ امثله بالتفصيل على كل نوع من انواع الكونفجريشن الاربعه.